إيش حلو أنت يا عطر الجوري لو تمر بين الناس فوحت. إيش حلو أنت تسبي الوادم تذبحهم باللثة والطول يقتل لو أنت ميلت. إيش حلو أنت ملك لو طيف لو بشر والله محذرت منه أنت ثقيل وتحكي بثقل حتشك ذهب ما بعتك حتشك نثر ليلو غافل قلب وليش فززته وبالكرم تجهلي مناش انطفي سرت منه أنت حلم طاف بي وحبيبي تصورته ومر يومية قدامه وينظر لي تخيلته ومن سأله عني صفن يقول ما عرفته وأنا اللي بنيت أحلام حسبالي من نظرة صورت تهيم الدنيا بعيوني وكم واحد حلو لبسته أنت تلبسني تدوس الورد بعد ما ذبلت منه أنت حقك لو شفت روحك برجك عالي منزلك رقيق وعاطفي والعين تحكي حتى بالسكتة عاطفي بس انقلب حبك صديته ولوعته صاف العقل والبال والقلب من الأشق ريحته من يا لهلا بي واحسد عليه مرتك لا تظن بعد الرحيل اسمك أكون ما سحته ولا تظن طول الليالي تنقضي بلحظات لفته ولا تظن دموع الحزن تنكتن تنزال بالسكتة أنا بعدك أطر من الحزن بالكون رشيت وفوحت وأنا بعدك وادي من الوفا بدموعي أنا غرقت وأنا بعدك ثوب من الدفا وإيدك أنت قطعت راح الغالي بدروب البعيدة ويعزني تخيلت راح وما لفظ اسمي ولا قلي منو أنت شفت بحروفه معزوفة وحسبالي أمل بست وشفت بعيونه دموعه وعرفت السبب بخته لا تنهم ترى همك يدك بقلبي ويموت ولا تبكي ترى دموعك تجر شرياني وتعدته اسمك يظن براس بوسط القلب علقته واسمك ترى معروف الوقت الضيق وقدته ولو طفنا الكون وتهنا نبقى انا وانت نحل تراب الوطن وانهاره ونخله وسعدت عراقي عراقي معجون بشهامه وطيب توج لو انت فزعت عراقي والزمن ذي كنت طوعته ولهالسبب تظل حلو الكل يقول يمه حلو انت. وانتج هذا العمل في مؤسسة حسام المجهول للإنتاج والتوزيع الفني.